على هذا دار شي حاجه، دار شي حاجه، هضروا فيها عائلته، كل ما باقي تدخلي في شي حاجه. دابا هنا فين طاح؟ قالوا لها باقي تدخلي في شي حاجه. قالوا لها وتا يونس ضرب في هذا، علاش جبتي ليا واحد المحامي عيان كان في اللي ناب عليها. المهم ضرب في المحامي شويه. ودابا انت دابا حسنا راه مخلوعه على راسها، باش تكون فاهم هاد الامور هادي. مخلوعه حسنا مخلوعه على راسها ديال بصح. دابا فهمتيني اش بغيت نقول لك ولا لا؟ هذاك الشيء علاش. لا لا لا، والله ما بانت لي مخلوعه، ما بانت لي كاع مخلوعه، كاع ما بانت لي مخلوعه. راه باقي غادي تدخل من بعد. ما بانت لي كاع مخلوعه، والله ما بانت لي مخلوعه. وواحد ال geste والله ما عجبنا خويا ايوب. ما واحد ال geste، المهم دخلنا في شي تفاهات تاع حفصة وفي شي لعيبة تاع حفصة وروينه كحلة تما، وانا غلطت معاك ياك وما نطلبش منك السماحه. في ال groupe قدامه قلت لها يلاه يجازيك بخير، قلت لها انا اللي حمار، قلت لها عطيكم اختي وفين شي تديري هادي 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 هادي. لا حنا حسبناك واحد من العائلة وهذا وهذا. حتى حفصة كانت معاكم في l'appel؟ شتي حتى حفصة. كان حفصة كانت حفصة تامر هذا دوينه، ما كانتش الامور مهم، ما كانتش ما تسالتش الامور مزيانه كاع في الاخر. الناس اللي كنا ندويو مقادين، حتى انا منين قلت لك كنت بلوكيها ياك. ديبلوكيتها، تنعيط لها ما تتشوفش، حتى دوينا في ال groupe. علاش انا بلوكيتها؟ حيت كنت بنادم دار معايا des gestes ما غاديش نقولو، ماشي انا مشيت بلاصيت وجريت عند مع البنت هذا، وفي الاخر شي حنا ما زين كارير في هادشي راه قلتها ليها. علاش غتجري مع والدي بنادم اصلا؟ بنادم فهمتيني، بنادم ما غيصور والو من واحد البلاصة، اش غيمشي؟ واش انت غتخسر من عندك ولا؟ لا راه خسرنا من عندنا، ولكن حتى ديك شكرا ما تسمعاتش، ما تسمعاتش، ما تسمعاتش، واش ما تسمعاتش. وتامر بقى فيها البارح تيرطب في الهضرة، هو الهام هاجي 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 هاجي، وبقى حفصة تيترطب. فهمتي انت يا فرعون، انت يا فرعون، استغفر الله العظيم. راه بنادم تيوصل لواحد ال niveau تيسحب واحد النرجسية توصل لها ما خصوش يوصل لها. المهم على اي هذاك الموضوع جانبي. انا هي قلت لك بقاو تيسولوني على هذاك، قلت لهم ما كايناش، ما كاين الراجيمي. تبات تشوفوا ديك الساعات معاه ولا الراديمي، القهوة اللي عطاني الراديمي اللي جات en face مع ماجوريل على الفاسي واللعيبات، هو قال راسو انا راه ما قلتهاش، هو قربها يعني نفس الهضرة اللي هو يعني هو اللي عطى الخطة لمن عطاها لمولاهم زي المحامي ديال العرب. السيد ايجابي بيعاونكم، تفاعلوا معاه. تفاعلوا معاه. وهذاك وليد ما صونى عليك ما والو هذاك؟ لا عيط لي ما جاوبتوش. حيت هو قال لي حيت انا دويت معاه البارح، قال لي انا غادي ندير عليك انت، قال لي راه كنا دايرينو في الاول وما عرفتش شي حاجة ولا ما دوينا معاه في الاول وعاوتاني في الاخير. قلت لهم انا راه ما يمكنش كل مرة تصيفطوني انا عند واحد كل مرة هادي، فهمتيني؟ وي. قال لي شنو قال لك فيه؟ قلت له انا خويا ما كنعرفوش هذاك السيد، عطاتو لي الهام، قالت لي سير عند هذا المحامي راه هو اللي موكل، هو اللي موكلو يونس. انا مشيت على اساس ما والو. انا اللي مشيت على اساس انه موكل يونس، بديت كندوي معاه باش قلت له، قال لي لا راني مازال ما توكلتش. لان واش انا تبقاو تحماقوا عليا؟ قلت له دابا شدوا غير بلاصة وحده، واش فهمتيني؟ قلت له شدوا دابا غير بلاصة وحده، حنا ما عندنا ما نديروا بهاد الامور هادي. قال لي واش بان لك فيه؟ قلت له اخويا بان لي فيه انسان طيب وانسان مزيان، قلت له وباينه فيه ماشي ما عندوش مع المشاكل، و en plus يعني ماشي في الهيئة ديال طنجه، هيئة بعيدة على طنجه مزيانه، لان الهيئة ديال طنجه. قلت لي فهمتي صافي. يقول لي انا غنشوف، حيت قالوا لي الناس راه طالب 50 مليون، قلت له اخويا داك الشيء كيبقى ديالكم. دخلت عليكم بالله. 50 يطلب 100 يطلب دابا 200. دخلت عليكم بالله، واش وصلت المحاماة لهالدرجة هذه؟ بالله عليكم. نسمحوا لهذا ولا ما نسمحوش ليه؟ نتوما اللي تقولوا، الناس اللي قالوا اسمح لي سامحوا لي، خليه هو يعيط عطينا شي تبرير ديال هاد. انت عيط، ها فرصتك الاخيرة، ما نعايروك، من انا واخا قلبي تيغلي نسامحوا ليه. الناس اللي قالوا نسامحوا نسامحوا، ما قالوا ما نسمحوش. عيط انت قول لينا الا كنتي كتسمع، تعيط دوزوها لك نسمعوا شي تبرير. قالوا لي الناس عندك وليدات وعندك هادي، سمعوك شنو غادي ما يمكنش مصيبة هادي، مصيبة عباد الله هادي. اش غنديروا ليه؟ عنده وليدات قال لك وعنده. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا. نعيطوا ليه نقولوا ليه علاش درتي هذا الشيء، نسولو، ما نعايروه ما والو. مسكين، مصيبة هذه. لا حول ولا قوة الا بالله. ها لا حول ولا قوة الا بالله. فرصة أخيرة نشرح شنو عنده وشنو. الو، لا مازال تيصوني، مازال. نتسامحوا معاه مسكين. لا ما جاوبش. هو بغينا نتسامحوا معاه مسكين وصافي. عندك الزهر ما جاوبتيش يا مسخوط الوالدين، كنت سامحت معاك. عندك الزهر ما جاوبتيش، كنت سامحت معاك واحد المسامحة. كون راه قلت لك واش يدك نقية، نقول لك شد في هاد الوقت. عندك الزهر، عندك الزهر ما جاوبتيش. عندك الزهر يا وليدي، ما عندك الزهر ما جاوبتيش. ناري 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 كون جاوبتي. ناري يا مسخوط الوالدين، ناري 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 كون جاوبتي، ناري كون جاوبتي، ناري ناري كون جاوبتي. الله صافي، الامور كلها مزيان ان شاء الله بحول الله. هو الاربعاء ان شاء الله غادي ننزل طنجه. انا كان عند بالي بانه راه في الرباط، الساعة قال لي لا. كيكذب، مازال كيكذب. ماشي كاين نهار الاربعاء ينزل طنجه، قلت نتلاقى معاهم الاربعاء ولا شوف امتى غينزلوا دابا هما. غنتلاقى معاهم حيت قال لك من الاحسن دير هادشي، ديرو فورمو عند عون قضائي. وانا غنشوف دابا الامور كيفاش راه دايرة، اش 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 راه دايرة. تعرف دابا نصوني عليك. مازال انا نتلاقى معاهم نهار، ادير مع حفصة، مع حفصة، مع حفصة مسخوط الوالدين. نتلاقى انا معاهم نهار الاربعاء في طنجه، وغادي ندوز عند مفوض. كذاب كذاب، هاد مولاهم الشريف ولد العاهره. هذا راه كتسالو كتبيه 300 مليون، هذاك الشيء ديال الكاشير. كتعندهم حلابه في سيدي موسى، كتب لهم انا ميسور الحال، هو عندهم حلابه. تقدم من هنا، يزيد من هنا، من هنا، دير من هنا. كياخذ من عند الكتبيه ويقول لهم نفرق، كنفرق الكتبيه. لا هو الوير هاوس طب لهم 300 مليون. هرب والله، والله الا كيمشي عند واحد المراة المهدية وكرا عندك كيعطيها 2 مليون. شحال هاد الفيلا بغيت ناخذ الكرا، كتقول لي 2 مليون، كيعطيها 2 مليون. كيخلص الشهر الاولاني، وداك الشهر الاولاني لاش؟ باش ينصب. من بعد، من بعد، من بعد، من بعد، من بعد العيبات راه الفيرمون مازال ما داش ليا، راه كلشي عليه. وكيكري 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 فيلا بسميت من بمولاي المهدي. اقسم بالله عندي الوثائق كاملين. مولاي المهدي كيقول لهم انا مولاي المهدي، كتقول لي بشحال؟ كيقول لها جوج. واش كيبقى ينصب؟ واحد الناريات جات هذيك مولات الفيلا، اقسم بالله ديال رب سواه. واحد الناريات جات مولات الفيلا الطل ويقطع طل لاش نطل. جات طل على الفيلا ديالها، كتلقى واحد جوج بنات تمايا منوضين قرباله. جابهم مولاي شريف، سرق لهم تليفوناتهم. جيب الدريات سرق لهم التليفون. والله وغبر الدريات كيغاوتو تما. اضطرات مولات الفيلا، اضطرات مسكينه، لان الشوها غتنوض عندها تما، يقول لها كاريه فيلا، تخينا كيجيب الدريات مصيبة العيبات. والله الا اضطرات انها تشري لهم جوج تليفونات، وبدلت السوارت وبدلت هذاك، هو زاد فيه طويل. اقسم بالله العلي العظيم الى هادشي في المحاضر. جاب جوج دريات نهار الاخراني. الدريات رقدوا، ماشي زعما يرقد معاهم، هو راه مدرستي الحلوة عا رقدوا، كيجيبوهم مخلص عليهم الشراب يشربوا، ويرقد حداهم، يرقد حداهم، خلاهم رقدوا. هز السلام عليكم ورحمة الله، تحياتي لكم، مرحبا بكم في هذه القناة. ما تنساوش اللايكات ديالكم وال partage ديالكم باش ان شاء الله ديما نحطوا لكم الجديد. هاد الايام اللي نايضه روينه الخوت، نايضه قربانه، الروينه نايضه على مولاهم الشريف. واش مولاهم الشريف واش بصح طلب منين؟ من الالهام او من تامر 20 مليون؟ هاد الشيء هذا اللي شفنا اللي خطير بزاف الخوت، والله الا خطير بزاف. شفنا تامر خرج بواحد ال live وشفنا الهام او ما عرفتش السمية ديالها، مع بعض المرات تمشي لي السمية ديالها الخوت. واش طلب منهم مولاهم الشريف 20 مليون؟ واش المحامي اللي كان تيدافع على موينيكس واش حتى هو غادي في الخطة ديال مولاهم الشريف؟ كيفاش يخرجوا موينيكس؟ حنا بغينا نعرفوا واحد الحاجة. السيد محكوم ب6 سنين وهايخرج في الاستئناف، كاين عندو شي حاجة باش تخرج موينيكس من الحبس؟ واش هاد الشيء هذا الخوت بغينا نفهمو حنا، غير نمشيو دقه دقه. القاضي حكم على موينيكس ب6 سنين، دابا القاضي حكم على موينيكس ب6 سنين، يلا حكم عليه ب6 سنين، كيفاش هيخرجوه في الاستئناف؟ عندو التجار في البشر، عندو شي حاجة اللي غارق فيها. تيجي واحد تيقول ليه مولاهم الشريف اللي قال لك عندي انا شي حوايج باش هيخرجوا موينيكس من الحبس. شكون اللي دخلو الحبس؟ هو انا. تيقول لهم انا عطيت 10 المليون، 10 المليون باش دخل الحبس. وشكون اللي دار شكاية بوينيكس؟ هو المزيت. المزيت فينا هو بابا؟ المزيت فينا هو؟ المزيت دابا محكوم عليه بعامين، المزيد محكوم عليه بعامين ديال الحبس. المزيت هذوك الناس اللي كان تيطلع معاهم في اللايفات واش عقلوا عليه؟ واش تكلموا عليه؟ تا نهار ما تكلموا عليه، تا نهار ما تكلموا على المزيت، نهار واحد ما تكلموا عليه. كلشي سلت وكلشي هرب وكلشي قال راسي راسي، كلشي قال راسي راسي. دابا المزيت مشى ليه كلشي، ما بقى عنده لا جمعيات لا حقوق الضمير لا والو، ما بقى عنده والو. هادشي هذا اللي فيه شي حوايج اللي خطيرة بزاف، فيه شي حوايج اللي خطيرة بزاف. حفصة اللي دارت واحد الخدمة spéciale، حفصة دارت واحد الخدمة اللي بزاف الوحدين ما قدوش يديروها. بحالاش؟ حفصة اللي غرات او تكلمات مع مولاهم الشريف، بقات غادا مع دقه دقه وشوية خدات معدو شي حوايج اللي خطيرة بزاف، سجلاتو واحد التسجيل اللي خطير بزاف. هكا يكونوا البنات، هكا يكونوا البنات الحرات اللي شي واحد باغي يصيفطهم للحبس او بغى يتكرفس عليهم او بغى يتعدى عليهم، تيجبدوا ليه اللسان ديالو وتيبقى يقرقر بربر قرقر، غير بربر وقرقر، وهذاك الشيء تيتسجل كامل، تيتسجل كامل هذاك الشيء كامل تيتسجل. باش تعرف واحد الانسان اللي عزيز عليه الملذات والشهوات، عزيز عليه الشهوات، عزيز عليه ياكل ويسب ويشبع الغريزة ديالو، هو ما تيفكرش في الناس، ما تيفكرش في الناس، هو خصو يفكر في راسو، خاص راسو يشبعو. نتوما عارفين باش يشبعو، بالماكله وبشي حوايج وبشي حاجة اللي فيها البلباله الخوت، شي حاجة اللي فيها البلباله. عليها تحفة الاخ تحفة اللي بيطقوا واحد التبيطيقه اللي ما كايناش، تبيطيقه تبيطيقه الخوت، اللي حط تسجيلات اوديوات اللي المغاربة كاملين تفاجئوا. والمغاربة الخوت تفاجئوا، قالوا كيفاش هذا هو السيد اللي بغى يخرج موينيكس من السجن، هذا هو السيد اللي بغى يخرج موينيكس من السجن. نصدق باغي 20 مليون. وتحفه اللي طلع المحامي وتكلم معاه وهضر معاه، قال لي واش مولاهم الشريف واش بصح كان في مراكش، واش بصح مولاهم الشريف كان في مراكش ولا ما كانش؟ قال لي ها قول لي، قال لي لا راه وراني غير سنانو. ويلي كيفاش وراك غير سنانو؟ كيفاش وراك غير سنانو؟ بغينا نعرفو حنايا كيفاش وراك غير سنانو. راه دايرة مشكلة هادي. واش انسان واش كاين في المغرب ولا كاين في تركيا باش هو يوريك غير لسانو؟ حشومه. خاص الانسان اللي كان في المغرب هيوريك انا ها فين كاين، هيدير appel vidéo، السلام عليكم خويا انا فين كاين، اجي عندي القهوة فلان فلانيه. دابا حتى المحامي واش وتنصب عليه حتى هو ما فهمناش، واش بقى غادي في الخطة ما فهمناش الخوت. عليها تحفة اللي طلع عليه الدم بزاف، حيت طلع عليه الدم حيت هو اللي كان تيتكلم على موينيكس. في الاخير واحد وحدين قالوا لي ما تبقاش تتكلم على موينيكس، راه واحد السيد هو اللي يخرجو، وهذا السيد هذا هو وتحفه بقى غادي معاهم في الخط، بقى غادي معاهم في الخط باش يعرف واش هاد السيد هذا بصح عنده شي ادلة باش يخرج موينيكس، واش بصح عنده شي ادلة باش يخرج موينيكس. ولكن في الاخير تنتفاجئوا 20 مليون، 20 مليون بغى، 20 مليون، 20 مليون اللي بغاة الخوت. تامر وهذيك السيدة الهام، سميتها الهام، تفاجئوا، قال لك نتبعوا الكذاب حتى لباب الدار، نتبعوا الكذاب حتى لباب الدار وهنشوفوا هذا الكذاب هذا واش عنده الحق ولا ما عندوش الحق. ولكن في الاخير تيتفاجئوا انه الكذاب، الكذاب الخوت. شي انسان ملي تيبغي ينصب على شي وحدين راه تيعطيهم شي حوايج اللي صحيحه في الاول، تيعطيهم شي حوايج اللي صحيحه بزاف، في الاخير تيثيقوا به، ماشي ما تيثيقوش، ولكن تيبقى غاديين معاه. في الاخير تيتفاجئوا هذاك السيد كذاب ونصاب، وتينصب على الناس وتينصب على الفتيات. هادشي هذا اللي خطير الخوت. ملي تلقى بنت تتصور وتتصيفط ليه تصاورها وفي الاخير اعطيني 1000 دولار، اعطيني 2 مليون 3 مليون باش ما نشوفكش. راه هذه هي الطامة الكبرى، هذه هي الطامة الكبرى اللي عايشين فيها. عليها الخوت شنو نقول لكم، مازال الاوديوات هيتسربوا، مازال شحال من حاجة تسرب. عليها تحياتي لكم والله يكبر بكم. ما تنساوش بالتعاليق ديالكم وال partage ديالكم باش ان شاء الله ديما يكون الجديد، وتهلاو ليا في راسكم.